المحكمة الدستورية برئاسة المستشار محمد بن ناجي تقضي برفض الطعن على قانون حرمان المسيء، ومحكمة التمييز تؤيد شطب المرشحين مساعد القريفة وخالد شخير. محكمة التمييز تؤيد براءة 21 مواطنا من تنظيم والمشاركة في فرعية قبيلة الظفير في انتخابات 2020. وزارة الداخلية تضبط متهمين بشراء الأصوات في الدائرة الثالثة وتحيلهم إلى النيابة.